كنسمى انا باناميرا ديك الساعات. ديك الساعات انا وحده اللي تقيت ما كنتش كنعرف نشرح، شو كيفي ما كنقدرش نشرح للناس شنو كنت كندير، كنعرض عليهم كنجيب لهم بريزونطاسيون. وهذا السيد هذا كنت شي عام وقيله ما شفتوش، وفجاه غادي ديك الباناميرا ديالي بان لي غادي يديز من الطريطوار، ونقول رشيد طلع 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 طلع، اختطفتو ماشي ديتو معاه، ديتو صحه، ديتو لواحد الكافي ما عرفتش تعرفوا ولا لا في كازا، كافي فرونس، وديتو لقيتو مع داك السيد راه هو اللي كيصور مصطفى. واللحظه اللي لقيتو مصطفى شرح لي سالينا كيسحب ليا رشيد راه تموتيفا وعجبو الحال. مشينا ولدي كيقول لي وفينا لا روفيرا وفينا فوريفر، قلت لاباس ما تسلفناش، ما خدناش شي ميساج ما قالوش لي رشيد عذبني باش تقيد 3 شهور وانا معاه. جبتو لا بريزونطاسيون، جبت مو ديتو معايا الرباط، جا واحد السيد تبارك الله يعني باغمي لي ميور ريزونتور، يعني بزاف ديال السويفي اللي دار مع رشيد. ولكن اللحظه اللي تقيد رشيد طلع ماناجر سينيور قبل مني. دونك هذا دليل على اي واحد كيبان لكم يقدر ما ينجحش، اولا كيبان لكم كديروا معاه وما كيجيش، اولا كتعيطوا ليه في التليفون وكيدفع عليكم، هذاك السيد راه الا مشى تتقيد غيطلع وغيطلع بواحد النجاح كبير. انا بغيتكم تسقوا لنا بحراره على السي رشيد هشومي اللي فريمون كنفتخر به يا رشيد. هلا السلام عليكم. مرحبا بكم. لي كل الشرف انني كنتواجد في المدينه ديالي الثانيه، مدينه جديده عفوا. كيف ما لي الشرف انني نتقاسم الحمد لله التجربه ديالي مع الاصل ديالي، لان الاصل ديالي من هذه المدينه العزيزه. فاذا كانوا شي ناس كيستاهلوا التصفيقات وكيستاهلوا التكبيره فهما نتوما. دونك التصفيقات على راسكم بعدا. الوغ فضلت انني ندير لا فوتو ديالي بهذا الشكل، وبالتالي بغيتكم تقراو معايا شنو كاين في هذه لا فوتو. شنو مكتوب؟ شنو هي؟ امبوسيبل. زيد شكون اللي قرا شي حاجه اخرى؟ اي امبوسيبل. زيد شكون اخر؟ هذاك الراس عندك هو الأول. عندك الحق، يقدر يولي شنو مازال قريتو؟ الوغ فضلت ندير هاد لا فوتو خصيصا الناس ديال جديده، لانني متاكد بلي الناس ديال جديده ما كيشوفوش في ان، كيشوفوا غير في البوسيبل. دونك هاد الناس ديال جديده كيشوفوا بلي اي حاجه قادرين يديروها. و سي بريسك لا ميم شوز. اون فوا ديماريت في البيزنس حيدت اي ان وخليت غير البوسيبل، حيت باش نوصل شي حاجه كبيره بيان سور كيخصنا يكون عندنا كونسونطراسيون توتال على قبل الحويجات اللي بغينا نوصل لهم بيان سور. الوغ القصه ديالي شويه مختلفه. انا بزاف ديال الماناجر فشخصيا القصه كيفاش بدات، او قبل ما نديماري فوريفر فانا طرعت مع طرعت مع السي ايوب. ربما تشوفوا هنا لا فوتو ديالو وواحد الشخص اخر اللي هو امين سعودي مالوغوزمون معناش هنايا في هذا ليفينمون. فكنا واحد الاصدقاء اللي كنقراو اونصومبل، كنسافروا اونصومبل، ربما اي حاجه كنديرو اونصومبل، كنمشيو للبحر، ربما كنمشيو على رجلينا اونصومبل، اي حاجه سواء صغيره ولا كبيره بيان سور كنديروها مجموعين. هنايا لا فوتو نيت في سيدي بوزيد. دونك لي فواياج بيان سور تا هما كنا كنديروهم اونصومبل. الوغ شخصيا نهار تعرضت عليا الفكره، تعرضت عليا من طرف السي ايوب دونك اللي كنرجع له الفضل من بعد الله سبحانه وتعالى. بيان سور قبل ما نديمار في هذا البيزنس كاي واحد كان عنده مجموعه ديال التجارب. دونك شخصيا دوزت بزاف ديال لي دومين منهم سونتر دابيل، لابواتوار الى اخره، ولكن ما عمري وصلت داكشي اللي كنقلب عليه. ما عمري لقيت راسي انني كنعيش كيف ما بغيت. ما عمري لقيت انني الحمد لله نقدر نوصل شي حوايج اللي كبار. ففينالمون كتلقى راسك انك تاخذ واحد المدخول اللي ربما غيكفيك انك باش ديبلاصا وباش تاكل وباش تلبس شي شويه، ولكن واش تقدر دير بها شي حاجه ما يمكنش. الوغ الحمد لله جا ديسيدي باش انا نديماري. بيان سور هذا البيزنس درتو بالتوازي مع الخدمه ديالي، وهذا ميساج اي واحد فيكم اللي كيقول لك ما عنديش الوقت فبامكانك هذا البيزنس ديرو بالتوازي مع القرايه ديالك ولا مع الخدمه ديالي. فكرت واحد البرانسيب اللي بسيط بزاف، قلت انا كناخذ 2500 درهم، فاذا ديماريت هذا البيزنس عطاني واحد 3000 درهم ولا 4000 درهم دو بليس على داكشي اللي كناخذ فما خصني حتى شي حاجه. دونك بديت في هذه الفكره على اساس غنبدا باش ناخذ غير 2000 درهم ولا 4000 درهم
بالتوازي مع لو سالير ديالي. الحمد لله كان لو باركور ديالي مع اول صديق اللي كنفتخر به بزاف لانه معنا في المجموعه اللي هو السي امين مفدي. هذا السيد صديق الطفوله قرا معايا في الكوليج، كنت تعرفت عليه بالصدفه من بعد مابقاش لو كونتاكت. ابخي تعرفت عليه تبارك الله حتى هو ديمار في 2015. دونك لقيت بزاف الناس اللي معايا، وهذا واحد الميساج بغيت ندوزو لكم. سي كو ملي كتكونوا غاديين في لو باركور في الطريق ما غتلقاوش بزاف الناس اللي غادي يساندوكم، غتلقاو بزاف الناس ربما اللي بغا يحطوكم، ربما بزاف الناس اللي بغا يهرسوكم، ولكن كونوا متاكدين باللي غتلقاو بزاف الناس اللي غادي يساندوكم. وهذا لوبجيكتيف ديال اي واحد، يعني حنايا ما كنقلبوش على كنقلبوا على لا. كتكون متاكد باللي غتلقى ناس بحالك، كون متاكد باللي يكون عندك واحد يكون عندك واحد السوكسي كبير وكبير بزاف. الحمد لله تعاوننا اونصومبل، خدمنا اونصومبل الحمد لله غراس لا فورماسيون ديال لو جروب يونايتد ليدرز. الحمد لله سيتي لا كاليفيكاسيون ديالي الاولى اللي هو لو غراد انيماتور. دونك اول كاليفيكاسيون الحمد لله كنت درتها بواحد لو تشالنج اللي ربما الناس ديالكم يقولوا لكم ان شاء الله، كان في دار الضايا، دونك ضايا الرومي. الحمد لله بالمساعده ديال لو باران ديالي السي والسي مصطفى ولو جروب كامل ديال يونايتد ليدرز. فالحمد لله تما حطيت اوبجيكتيف ديال انني الحمد لله العام الجاي غادي نقدر نجي ان شاء الله بواحد لو غراد اخر اللي هو ماناجر ادجوان. الوغ ابخي الحمد لله ملي كنديمارو بيان سور اولا ملي كنطلعو دي زانيماتور اولا دي ماناجر ادجوان، فاوتوماتيكمون كتلقى راسك انك تعلمتي دي كومبيتونس. الوغ رشيد اللي كيهضر معاكم دابا بيان سور في الاول ما كانش كيعرف يهضر نهائيا، يعني ما كانش كيدير له كونتاكت مع الناس، ما قدرش يهضر مع 3 ولا 4 الناس. مي الحمد لله اهم حاجه كتلقى راسك انك انت غادي في المشوار ديالك او في لو باركور ديالك، ففريمون كتكتسب دي كومبيتونس، كتكتسب واحد لا بيرسوناليتي جديده اللي ربما تقدر تانفلونسي بها على مجموعه ديال الناس. الوغ الحاجه اللي بغيت ندوز ليها تو باس. الوغ بيان سور هذا النجاح اللي كنوصلوا ليه كاملين ما كيجيش غير هكاك، ولكن الحمد لله بواحد لو بلان داكسيون، بواحد لا استراتيجي. وهنا بغيت نلخصهم لك في واحد لي كلي او واحد السويرتات ديال اي واحد عنده طموح، عنده دي زوبجيكتيف وغدا ولا بعد غدا يبغي يوقف هنايا، فتو سامبلومون بامكانه يكمل هاد لي كلي. وانا متاكد بلي ان شاء الله يكون عنده بزاف ديال لي كومبيتونس. دونك بين هاد لي كلي هما لي بريزونطاسيون اللي كندير لو جروب ديالنا، بيان سور لي بوتيك ا دوميسيل. الوغ بالنسبه لي بوتيك ا دوميسيل ديجا كنهضر عليهم السي العبي، هما انك تيستي لو برودوي مع الناس. وبيان سور اهم حاجه وهي لا فورماسيون، لان الانسان بيان سور لما كانش عنده لا فورماسيون دونك ما يمكنلوش افونسي. تو باس مزيان. الوغ الصراحه الحاجه اللي كتعجبني بزاف والانسان كيكون غادي بيان سور اللي هو الرونكونتر ديال لي ليدر اللي هي كل الشرف انني تلاقيت مع دوزيام ماناجر اللي هي حريري خديجه. بغيتكم تسقوا عليها بزاف. الوغ اقسم بالله راني جو سي فيير بك، والله تعرف كنفتخر بك، شرف كبير ليا. الله يبارك فيك. الوغ الحمد لله الشركه خديجه تعرفت على الشركه في مارس 2016 تبارك الله، في المده ديال 9 شهور فريمون دارت واحد المجهود اللي كبير. وهنا غنبغي نوجه لها التحيه اكثر لان هاد السيده فريمون دارت شي حوايج اللي ربما بزاف الناس ما يقدروش يديروهم. ابار انها ماشي بنت جديده تبارك الله جايه واحد المدينه اخرى، ومع ذلك عندها بزاف ديال لي زوبستاكل قدرات تاخذ الحمد لله لا ديسيزيون. فالحمد لله ديك الساعه انفو ديمارات حطينا واحد البروغرام ديال الخدمه، يعني طلع عندنا تقريبا جوج مرات في السيمانه كنخدموا اونصومبل بلي بريزونطاسيون بالخدمه. وهنا غنبغي نهضر على الاهميه ديال اولا لامبورطونس ديال لي تشالنج، الاهميه ديال التحديات اللي كيدير لكم لو جروب. الوغ لا هضرت لكم على خديجه، واحد السيده اللي تقيدات على قبل التحديات. اون فوا جبت لها لي فواياج قالت لك انا بغيت لي فواياج. دونك كاينين الناس ربما اللي غيكونوا مهتمين بلي فواياج، كاينين الناس غيكونوا مهتمين انهم يكونوا يديروا دي كونيسونس جداد، كاينين الناس اللي ربما غيتقيدوا على انهم باش ينميو لا بيرسوناليتي ديالهم الى اخره. فهنا كان لا دوزيام كاليفيكاسيون ديالي نيت في نفس البلاصه اللي هو طريق الرومي، واحد كان كيدير الجروب ديالنا كل عام دي سيمينار في هذه البلاصه جوج الخميسات. دونك الحمد لله قدرت ندير لا كاليفيكاسيون ديالي الثانيه اللي هو لو غراد ماناجر ادجوان. ولكن لو بليز امبورطون هنايا هو انني ما مشيتش بوحدي، مي تبارك الله كانوا معايا واحد 6 ولا 7 ديال الجروب. وديروا في بالكم بلي امبوسيبل شي واحد يقدر ينجح بيان سور الا ما ساعدتيش مع الناس، الا ما عملتيش ناس اخرين باش حتى هما ينجحوا. وبيان سور ملي غنشوفوا هادشي كامل ديال لي فورماسيون هنايا كلكو فوتو ديال لي تشالنج. دونك وحنايا دي ماناجر ادجوان بيان سور كنتمتعوا، دونك ماشي غير خدامين. الوغ في الاخر بيان سور لو فروي دي زيفور، فبيان سور اي حاجه تديرها يعني اي خدمه تديرها فضروري ما كتلقى واحد الريزولتا. مي اهم حاجه ماشي هي ماناجر، وانك
faire évoluer pour évoluer. الوغ دير بالكم باللي ملي كتطلع ماناجر ديك الساعه بيان سور عاد كتولي الخدمه. علاش؟ لان ديك الساعه كتولي عندك لوبليغاسيون ديال انك تعاون ناس اخرين حتى هما وتساعدهم اللي ربما ما كيعرفوش يهضروا ربما ما كيعرفوا يديروا حتى شي حاجه انك تساعدهم يطلعوا بلغه ماناجر. ولي كل شرف الحمد لله لقيت معايا واحد جوج من الناس اللي هو الاخ مفدي والاخت خديجه انهم تبارك الله هما شاركوا نفس الفكره باش جات الحمد لله لا كاليفيكاسيون سينيور. كي جاكم هادشي؟ اقسم بالله عندي واحد لافوتو دابا ما كنوريهاش كلشي، ولكن اليوم قررت انني نوريها لكم. علاش؟ لانني بغيت نتقاسم معكم المعاناه اللي كانت عندي قبل ما ندير في البيزنس. غنوريها لكم وانتم عطيونا لي كومونتير. مستعدين؟ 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 ها هو رشيد قبل ما يكون ماناجر، هذا من بعد ما طلع ماناجر دي جي، وهذا قبل ما يطلع ماناجر. هاد الصور انا اللي مصور راسي. انا اللي مصور. هاد التصويره كان خداها لي ايوب جو كخوا في 2012 و 2011. شخصيا كنت كنخدم في ريوسا، كنشوط ريوسا في المواسم الى اخره. هنا علاش درت هاد لافوتو بالضبط؟ شنو الميساج اللي بغيت ندوز بها بالضبط؟ سيكو بزاف الناس كون شافوني في هاد لاكسيون انني كنشوط ريوسا ربما يقول لك هاد السيد ما غاتشرح شنو راه فاهم ما غينجحش، ولكن كنبغي نشكر بزاف سي ايوب لانه تاق فيا وعاوني واقترح لي البيزنس باش الحمد لله اليوم وصلنا لهذا الخير كامل. نتمنى لكم دائما ان شاء الله على اهم حاجه رشيد هو الباران ديالي. الله يحفظك. اهم حاجه شكرا ديروا بالكم باللي النجاح ما كيجيش غير هكاك، ولكن كون متاكد ان فوا توصل لواحد لو غراد اللي هو ماناجر ربما تقدر توصل لهذا الخير او ربما تقدر توصل شي حويجات اللي كبار. وبيان سور اي واحد فيكم عنده شي اوبجيكتيف انه خصو يثيق فيه، خصو يحط لونجاجمون ديالو لو بلان داكسيون بيان سور بالموافقه مع لي ماناجر ديالو. الوغ بغيت نختم لو تيمونياج ديالي بواحد البروفيرب كيعجبني بزاف. الوغ السر ديال هاد الناس اللي ناجحين كاملين كونوا متاكدين اقسم بالله بلي ما كاينش فرق بينكم وبينهم، ماشي حيت هما كيلبسوا مزيانين، ماشي حيت هما كيقراو مزيان، ماشي حيت هما ربما ما عندهمش حاجه ما عندكمش، ولكن سي تو سامبلومون الناس اللي ناجحين وانهم ما كيتخلاوش على لي زوبجيكتيف ديالهم. كيف ما نتوما ما خاصكمش تخليو على لي زوبجيكتيف ديالكم. نعرفكم جميع، بارك الله عليكم.